هاهم الذراري راهم هنايا. ها هي الجزائر الجديدة تاعنا، هاي الجزائر الجديدة. شوف الرجال المحترمين، شوف راهم راقدين. هذا البارح جارنا كان في السبيطار، ما جاش حتى 5 تاع الصباح. السيد ماهوش قادر même pas يوقف على رجليه. شوفوا النساء ماكثات في البيت، شوفي وين راهم يطيبوا. شوفي المرأة يتلبس لبنتها، شوفي الطفيل الصغير هذا اللي ما راحش يقرا. هذه يماهم، شوفي وين يتلبس لبنتها، الاخرى يطيب في الفطور. هاي البطاطا تاعنا يعني على المباشر. شوف الحالة اللي لحقتنا ليها، شوف الناس وين راهي واصلة. Mais non, mais واش نقولوا خاوتنا؟ ان شاء الله ربي يشوف لينا وربي معانا. هاو علامة تاع الجزائر، ان شاء الله ربي يرأف بحالنا وربي يعطينا ساعة خير ان شاء الله. Ça va.